Les provisions pour dépréciation. Principe généraux. La provision pour dépréciation permet de constater comptablement l'affaiblissement et une diminution de valeur que peut subir un élément d'actif, mais شرط أنه يكون non amortissable. Alors, إلا كان بالنسبة لنا un élément من les éléments اللي عندنا في الاكتيف ديالنا، لاحظوا ما تنقولوش الاكتيف immobilisé، تنقولوا في الاكتيف، يعني في الاكتيف كامل دابا، ماشي بحال لي زامورتيسمون. لي زامورتيسمون تنستعملهم غير على لي زيموبيليزاسيون وماشي كاع لي زيموبيليزاسيون. سي كلير؟ الوغ هنا بالنسبه لينا الا كان شي اليمون من لي زيلمون اللي عندك في الاكتيف ديالك، غادي يطرى ليه واحد ديمينيسيون في لا فالور ديالو، ولكن ديك الديمينيسيون غتكون غير مؤقته. الوغ في هذه الحاله ممكن انك تستعمل لي بروفيزيون. داكشي علاش قلنا اكوز ديفينمون انسيرتان، يعني ماشي مؤكد، اي دونك ريفيرسيبل، يعني ممكن انه يتم التراجع فيه. سافو دير بان ديك لا فالور اللي غيفقدها ممكن انه يسترجعها. داكشي علاش حنا في هذه الحاله هذه خصنا نستعملوا لي بروفيزيون. Alors, par conséquent, la provision doit répondre à trois conditions fondamentales afin d'être constituée. Alors, باش تسجل une provision، القانون حط لنا بعض الشروط اللي خصنا بيان سور ننتبهوا ليها، وسيرتو هاد الشروط تنحتاجهم في الفيسكاليتي بزاف، لان الا ما احترمتيش هاد الشروط هادي القانون تيرفض لك ديك البروفيزيون. سي بيان. علاش؟ لان البروفيزيون من السهل ان شنو يديروا الشركات، يبداو انهم يكبروا منه. لان علاش قلنا الدور ديال لي بروفيزيون تعطي واحد الاستفاده للشركات مناش في التخفيض في الضريبه. اذا كاع الشركات طبيعه الحال بغيو انهم يستافدوا من التخفيض في الضريبه، اذا شنو غيديروا؟ غيبقى يشارجيو في لي بروفيزيون. الو باش ما يوقعش هذا الشيء، شنو دارت الدوله؟ حطات شروط باش تقبل لك البروفيزيون ديالك. الو اول حاجه، l'élément d'actif، داك l'élément اللي باغي دير عليه بروفيزيون doit être individualisé. ça veut dire انه يكون فردي، ماشي تجمع تقول كاع لي بيان اللي عندي في الشركه راه ممكن انه توقع لهم شي حاجه الو نشجع لهم اون بروفيزيون. لا، الو هنا البروفيزيون تنسجلوا على اليمون باغ اليمون. كل اليمون عندك في الشركه تدير ليه البروفيزيون ديالو بوحديتها، وتقول ليه علاش وشنو السبب، شنو الحاجه اللي خلات، الو تعطي لي جوستيف ديالك باش انك دير عليه بروفيزيون. مثلا كانوا عندي 10 ديال لي ماشين، ماشي نقول لي لي ماشين راه توقع عليهم، راه ممكن انهم يخسروا، مثلا ممكن انهم يخسروا، الو ندير عليهم اون بروفيزيون. ما غتقبلكش. الو هنا ماشين باغ ماشين بالريفيرونس ديالها ولا كوز ديالها انسي دي سويت. الو هنا ليليمون اللي غدير عليه البروفيزيون ديالك خصو يكون محدد بشكل فردي. الو هذا الشرط الاول باش يكون واضح. الشرط الثاني، la dépréciation doit être certaine quant à sa nature. Alors ça veut dire بان ديك diminution de la valeur خصها تكون بعداك مؤكده بلا ناتور ديالها، ماشي مؤكده في لا رياليزاسيون ديالها واش توقع ولا ما توقعش، ولكن ممكن انها توقع. الو مثلا انايا طرا ليا مثلا عندي باتيمون، طرات ليا شقوق في الباتيمون ديالي. الو الشق هو كاين، يعني لوبجي هي كاينه. الو ماشي غير تنقول ربما مثلا الباطيمه تريب، مثلا لي موبل ولا داك لابارتمون اللي عندي اللي داير فيها الشركه ديالي ربما تريب. الو هنا لا اخويا، لا كان عندك هكذا سير دير عليها اسيورونس، ماشي بروفيزيون، هذيك دير عليها اسيورونس. الوغ البروفيزيون كما قلت لك خص لوبجي اللي انت على وديتو غدير البروفيزيون خصو يكون واضح وباين. كما قلت لك عندي الشقوق بزاف وتهرس في الباتيمون ديالي اللي غادي ربما يخلي بان يفقد لي اون بارتي من لا فالور ديالو، ولا ربما يخصو اصلاحات وداك الشيء خصني نسجل اون شارج اللي هي بروبابل. الوغ لا ناتور اللي غتخلي بان داك ليليمون غيفقد اون بارتي من لا فالور ديالو خصها تكون باينه وواضحه. Alors, la dépréciation doit être certaine quant à sa nature بالطبيعة ديالها et nettement précisée quant à son objet. L'objet كما قلت لكم الشقوق وداكشي هما راهم كاينين. Bien. Alors, le montant de la provision, يعني المونطون اللي غتحط ديال البروفيزيون doit être évalué avec précision. ماشي مثلا انت شق اللي غيكلف 500 درهم غتقول هذا غادي يكلفني 10 المليون. راه هادشي غيتراقب من بعد. سافو دير الى داك الكونترولور فيسكال شك في ديك لي بروفيزيون ديالك راه غيرفضهم لك، ولا غادي يجي عندك ويشوف واش بصح ديك لي بروفيزيون راهم كاينين ولا ما كاينينش، يعني داك المونطون اللي حاطو واش انت غير اكزاجيري فيه زايد فيه ولا راه نورمال. سي بيان، لان حتى لي كونترولور ما تيكونوش الناس اللي هما عاديين، يعني راه هما ولاد الدومين وحافظين وعارفين راسهم شنو تيديروا. سي بيان. الوغ باش تقبل لك البروفيزيون شنو خصك تحترم هاد ثلاثه ديال هاد الشروط هادو. الوغ
بيان سور ربما هنا تطرح شي سؤال يقول لك شنو هما لي كونديسيون اللي خصهم يكونوا باش تقبل لك البروفيزيون. هما هادو بثلاثه. سي بيان. Alors, la détermination du montant de la provision. Le montant de la provision, c'est la différence entre la valeur d'entrée, liée à la valeur d'origine, inscrite à l'actif, les سجلتيها به au niveau de la comptabilité في l'actif ديالك, et la valeur d'inventaire. Ça veut dire la VNA, la valeur actuelle ديالو. شحال تيساوي دابا. Bien. Alors, ça veut dire la بغيتي تحسب البروفيزيون ديالك, تتشد la valeur d'origine وتتنقص منها la valeur actuelle. بشرط بان لا فالور اكطويل تكون قل من لا فالور دوريجين. سا في دير راه هاد ليليمون ديالك راه هو عرف اون ديمينيسيون في لا فالور ديالو. اما الا كانت لا فالور اكطويل اكثر من لا فالور دوريجين الو هنا راه ما عندكش الحق تسجل اون بروفيزيون. لان علاش؟ لان داك ليليمون راه تيسوى اكثر من لا فالور باش شريتي. سا بيان او بيان تيساويها. الا كانت غير لا فالور اكطويل تتساوي لا فالور دوريجين راه ما كايناش اون بروفيزيون. الو في حاله وحده اللي غتكون عندنا اون بروفيزيون هي الا كانت لا فالور اكطويل قل من لا فالور دوريجين. الوغ هذه الحاله الوحيده اللي عندك الحق تسجل اون بروفيزيون. Alors on passe maintenant pour le traitement comptable. Traitement comptable des différentes catégories de provisions pour dépréciation. Étant donné le caractère probable et donc non définitif des provisions, alors كما تنقولوا حنا toujours بالنسبه لي بروفيزيون راه ماشي شي حاجه اللي هي ستابل تتغير. alors ça veut dire ممكن انها تكون ممكن انها تقل وممكن ما تكونش في خطره. C'est clair? Alors, étant donné le caractère probable et donc non définitif des provisions, leur constatation comptable permet de saisir les trois cas suivants. Alors, هنا عندنا ثلاثه ديال لي زيتاب مهمين في لي بروفيزيون ديالنا. ثلاثه ديال لي زيتاب اللي هما مهمين الله يرضي عليكم. alors اللي ما فهمش فيكم شنو معنى ديال لا كونستيتيسيون والرياجستمون والانولاسيون راه ما عمرو يقدر يخدم لي بروفيزيون. داكشي علاش خصنا دابا تكون لا كونسونطراسيون ديالنا كبيره باش نفهموا هاد لي تخوا زيتاب اللي هضرت عليهم. هاد لي تخوا كونسيبت الله يرضي عليكم خصهم يتضبطوا مزيان. شنو الفرق ما بين كونستيتيسيون رياجستمون والانولاسيون؟ انا غنبداو باول حاجه اللي هي لا كونستيتيسيون. فوقاش تكون عندنا لا كونستيتيسيون دو لا بروفيزيون. Alors la constitution de la provision تتكون عندنا pour la première constatation de la dépréciation. Alors هذه تتكون في أول مرة constatate بأنني عندي واحد ديبريسياسيون. ça veut dire عندي واحد لا ديمينيسيون في لا فالور ديال داك ليمون ديالي اللي هو او نيفو اللي عندي او نيفو د لاكتيف ديالي. إلا كانت pour la première fois غنكونستاتي بأن داك ليليمون عرف une diminution في لا فالور ديالو. Alors هنا تتكون عندي la constitution de la provision pour la première fois. وباش نعرف انا لا بروميير فوا ترجع في لي دوكيومون اللي عاطيني وتنشوف واش كانت عليه بروفيزيون العام اللي فات. الا كانت عليه شي بروفيزيون العام اللي فات سافدير هادي راه ماشي اول مره غتكون عليه بروفيزيون. ولكن الا رجعت وشفت العام اللي فات وما لقيتش عليه اون بروفيزيون وهذا العام لقيت بان راه غتكون عليه بروفيزيون الوغ تنعرف بان راه هادي اول مره غتكون عليه بروفيزيون. وفي هذه الحاله تتكون عندي لا كونستيتيسيون. عقلوا ديما لا كونستيتيسيون تتكون في اول مره غنكونستاتي اون بروفيزيون على داك ليليمون. الوغ لو رياجستمون. لو رياجستمون بالنسبه لينا تيكون في الحاله الا كانت ديجا عندك اون بروفيزيون ودابا شنو غادي دير غير غادي دير ليها الرياجستمون. صافي دير ديك البروفيزيون اللي كانت عندك ديجا غتزيد فيها ولا تنقص منها. الو هذا سكون نابيل حنا لو رياجستمون. سافو دير تن ادابتي ديك البروفيزيون ديالي القديمه على حسب لا سيتوياسيون اللي عندي هذا العام. كيفاش؟ ترجع البروفيزيون ديالي ديال العام اللي فات وتنشوف لا ديبريسياسيون شحال كانت العام اللي فات. الا لقينا ديك الديبريسياسيون تنقصات ولا تزادت الوغ شنو خصنا نديرو البروفيزيون تاع حنا؟ خصنا نقصوها ولا نزيدو فيها؟ الوغ لكننا البروفيزيون ديالنا غنقصو ولا غنزيدو فيها هذه تتسمى الرياجستمون. الوغ قلنا لا كونستيتيسيون الا كانت اول مره والرياجستمون الا كانت عندك ديجا اون بروفيزيون وشنو غدير دابا انت؟ سواء انك غتزيد فيها ولا تنقص منها. الوغ هذا تيتسمى الرياجستمون. الكونسيبت الثالثه اللي هي لانولاسيون. الوغ لانولاسيون فوقاش غادي تكون؟ فاش البروفيزيون ديالي تتولي سون اوبجي ما تتبقى عندها فائده. وفوقاش تولي البروفيزيون ديالي ما عندها فائده اللي تتخليني انني خصني ندير لها لانولاسيون سواء ان داك ليليمون ما بقاتش فيه اون ديبريسياسيون
ça veut dire داك l'élément داك لا بارتي اللي كان فقدها ما بقاش فقدها ça veut dire انه استرجعها totalement يعني استرجع لا فالور انيسيال ديالو الوغ هنا ما بقاتش اون ديبريسياسيون الوغ في هذه الحاله ديك البروفيزيون اللي كنا مسجلين عليه ديجا ما بقات عندها فائده لان علاش ما بقاتش عندنا نهائيا اون ديبريسياسيون الوغ في هذه الحاله شنو خصك دير خصك تانولي ديك البروفيزيون هذه الحاله الاولى الحاله الثانيه شنو غادي يطرا الا بعتي داك ليليمون مثلا انا كنت مكونستاتي واحد البروفيزيون على واحد ليليمون ديالي في الاخر شنو درت بعتو الا بعتي ما بقاش عندك الحق تبقى مسجل عليه اون بروفيزيون الوغ هنا القانون تيقول لك انت بعتي وعلاش تبقى تستافد من البروفيزيون بعتيه صافي ما خصكش تبقى تستافد من البروفيزيون ديالو الوغ شنو خصك دير خصك تانولي ديك البروفيزيون اللي كانت عليه سي بيان الوغ فوقاش تكون لانولاسيون ديال لي بروفيزيون ديالنا الوغ قلنا حنا اون جينيرال فاش تولي البروفيزيون ديالنا سون اوبجي لا فائده منها وكما قلت لكم فوقاش تولي بروفيزيون لا فائده منها في جوج الحالات سواء ان ما تتبقاش عندنا نهائيا اون ديبريسياسيون ما تتبقاش فيه ديمينيسيون د لا فالور او بيان منين تنبيعوه الوغ تلابعتي صافي خرج من الباتريمون ديالك الوغ ما تيبقاش عندك الحق انك دير عليه اون بروفيزيون الوغ ثلاثه ديال لي كونسيبت مهمين كونستيتيوشن غير جوستومون الانولاسيون الوغ هادو هما لي تروا كلي هما الساروت ديال لي بروفيزيون الا فهمتيهم راك غتفهم مزيان لي بروفيزيون ما فهمتيهمش راه ما عمرك غتفهم لي بروفيزيون alors pour la dépréciation de ces provisions le PCGE ça veut dire le plan comptable général des entreprises a associé à chaque compte d'actifs un compte de provision pour dépréciation pouvant appartenir aux rubriques 2.9 3.9 ou 5.9 alors les provisions ديالنا اللي تيكونوا على لي زيليمون اللي عندنا في الاكتيف ديالنا لاحظوا ما تنقولش غير الاكتيف ايموبيليزي تنقول الاكتيف يعني كلاس 2 كلاس 3 وكلاس 5 كاملين ماشي بحال لي زامورتيسمون تيتابليكاو غير على الاكتيف ايموبيليزي غير على كلاس 2 الوغ هنا فين مجموعين عندنا لي بروفيزيون كاينين في الروبريك 2.9 3.9 او بيان 5.9 غنمشيو لو بلان كونطابل باش نشوفوا هاد لي روبريك هادو 2.9 لاحظوا هنا 2.9 شنو عندنا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون بيان سور تنبداو بالدو يعني هادو ديال لي زيموبيليزاسيون الوغ هنا في هاد الروبريك هادي مجموعين عندك كاع لي بروفيزيون اللي هما على لي زيموبيليزاسيون الوغ بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون عندنا هنا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون incorporelle provision pour dépréciation des immobilisations corporelles et provision pour dépréciation des immobilisations financières alors كما شفتوا هنايا rubrique 2.9 جمع علينا l'ensemble des provisions pour dépréciation dans les immobilisations 3.9 c'est provision pour dépréciation des comptes de l'actif circulant الا بغيتي دير شي بروفيزيون على شي élément من les éléments اللي عندك في الكلاس 3 alors غتجي له rubrique 3.9 اللي هو ديال l'actif circulant et عندنا اخر rubrique اللي هي 5.9 هذا ديال التريزوري alors provision pour dépréciation des comptes de trésorerie c'est bien اذا les provisions عندنا مجموعين في les rubriques اللي هما 2.9 3.9 et 5.9